نقولش لكم رائحته رائعه، والطريقه راك عارفين باش تستنشقوا. غنوريكم كيفاش كتستنشقوا. كديروا واحد الفوطه بحال هكايا وكتغطيو المكان وكتحطوا الله كتبداي تستنشقي فيه. اما بالنسبه للكاس اللي غنوريكم اللي ديال البرتقال كتشربوا قبل النوم بحال هكايا. بنته رائعه، ما نقولش لكم واحد البنه فيه والزنجبيل كيقضي على الكحه ويقضي على هاد المشاكل اللي كتكون هنا في الحلق ديالكم، وحتى كيقضي حتى على المخاض اللي كيكون عند الناس اللي كيكونوا امراض بهذا الفيروس. وكتدفاو وكتنعسوا وان شاء الله وبالشفاء ان شاء الله لجميع المرضى. السلام عليكم بنياتي وليداتي خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في فيديو جديد وفي وصفه جديده وفي نهار جديد. واتمنى بنياتي هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال كلكم، كل العائلات داخل الوطن وخارج الوطن، كلكم بنياتي المتتبعين للبهيجه، كلكم تحياتي لكم كبيره. واليوم بنياتي غادي نشارك معكم واحد الوصفه ما خفاكم هاد الايام. كاين البرد وكاين الشتا، الله يعطينا على قد النفاع، والحمد لله على رحمه سيدي ربي اللي نزلت. وكاين البرد بزاف، وكاين الناس اللي تصابوا بهذا الزكام او الفيروس اللعين اللي كيتصابوا به الاشخاص النساء ورجال وكبار. ومن ضمنهم هاد النساء من ضمن انا تصبت بهذا الزكام. وبغيت لبنياتي غندير واحد الوصفه اللي هي ناجحه ومجربه مني شخصيا، وبغيت نديرها وبغيت نشاركها معكم بنياتي وليداتي، نشارك معكم باش اللي عنده هذا المشكل يدير هذه الوصفه. راها زوينه، كتقضي على الزكام وكتقضي على هذا الفيروس وكتصلح الحلق وكتحيد الكحبه الا كانت عندك الكحه ولا كان عندك انسداد في الجيوب الانفيه او اي حاجه عندكم ديال الفيروس. راك عارفين هذا الفيروس اللعين كيصيب كلشي، الكبار والصغار. غندير معكم هذه الوصفه فيها جوج مراحل. وصفه اللي غادي نتناولوها ووصفه اللي غنستنشقوها باذن الله. غير تبعوا الوصفه من الاول الى الاخر باش تنجح معكم. وإلا نجحت معكم بنياتي وليداتي ما تخليوهاش عندكم، انشروها لمرضاكم باش الكل اللي كيكون يستفيد، ولكم الاجر والثواب ليا وليكم ان شاء الله، والله يشافي كل مريض. تابعوا الفيديو من الاول الى الاخر. بسم الله على بركة الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الوصفة كالتالي: كنحتاج إن شاء الله برتقالة، والبرتقال راه موجود، وهذا البرتقال راه زوين هذا الفيروس وهذا الزكام، لأنه كيحتوي على فيتامين سي. فيه 89% ديال فيتامين سي اللي كيخلينا كيعطينا المناعة أولا، وديك المناعة هي اللي كتعالج لنا هذا الفيروس وتحيد لينا كلشي الفيروس اللي عندنا نهائيا. كيخليش لينا، كيعطينا واحد القوه رهيبه وكيسخن الجسم. هو واخا كتكون كيتكال بارد، يعني كيتناول بارد، لكن ملي كيدخل للجسم كيعطيه سخونه وكيعطيه دفاء اللي باش يطرد الميكروبات ويطرد الفيروس من الجسم. غنحتاجو برتقاله تكون بحال هكايا، تكون منظفينها نظيفه جدا. اش غنديروا وليداتي؟ هاد الوصفه راه من ديال الجدات، غنعطيها لكم وليداتي. غنحيدوا لها الراس ديالها بحال هكا الراس ديالها بحال هكا، باش نحلوها. وهاد الراس غادي نبقاو محتاجينه، ما غاديش نفرطوا فيه. بحال هكا ها هما هاد هو الراس غنخليوه، غنحتاجوه وغنحتاجو هاد البرتقال. اش غنديروها بنيه وليداتي؟ غنتكوها بالفورشيط، يعني غنتكوها من الداخل بالفورشيط بحال هكا، تكوها مزيان. ملي غنتكوها مزيان اش غنديروا وليداتي؟ غنديروا فيها المسمار، القنفل. غادي نتكوها بالقنفل مزيان كلها، ندخلوا فيها القنفل مزيان من الداخل، لان هذا القنفل مزيان كيحتوي على مضادات حيويه كينظف الجسم من كل السموم والفيروسات. اي فيروسات عندنا في الجسم كينظف لنا هذا القنفل. عود النوار راه زوين، خاصو يكون دائما في الدار باش يديروه الناس اللي عندهم هذا المشكل ديال الانفلونزا او كحه
او اي مشاكل. يعني هاد القرنفل راه زوين، كيحتوي على كل المنافع لطرد البرد من الجسم، تيسخن الجسم مزيان، وكيمنع حتى الكحه، ما كيخليهاش. تملؤوا هاد البرتقاله بالمسامير بحال هكايا. واش غنديروا وليداتي؟ ونحاولوا، هانتوما نحاولوا نتكوها مزيان باش ندخلوا هاد العود النوار، يعني هاد سميتو القرنفل. نحاولوا نتكو باش يدخل مزيان. اش غنديروا في هاد الحاله؟ غنديروا اليانسون النجمي حتى هو كيسخن الجسم وتيطرد كلشي، الانفلونزا، كيطرد الزكام، زوين مسخن ومطهر للجسم من كل السموم. هاد اليانسون النجمي راه زوين هاد الانفلونزا. تاخذوا يعني نجمه واحده او جوج نجمات، كتدخلوهم حتى هما مزيان في هاد البرتقاله. هانتوما تقدروا يعني تقطعوها او تدخلوها بحال هكايا. دابا اش غنديروا وليداتي بنياتي؟ غنحاولوا باش ندخلوا مزيان هاد العناصر. اش غنديروا في هاد الحاله؟ غادي نديروا زنجبيل اخضر. لا عندك الزنجبيل الاخضر تقطعيه، تنقيه وتقطعيه ولا تحكيه وديري معلقه. ما عندكش ديري الزنجبيل اللي كيكون مطحون، ولكن يكون الزنجبيل مطحون على الايدي، يكون سخون وزوين. ما تجيبيش مع العطر يكون بارد. وغناخذ واحد المعلقه بحال هكايا وغنحطوه وسط هاد البرتقاله بحال هكايا. هانتوما غنحاول يعني نثبت هادشي كله مزيان. واش غنديروا بنياتي؟ غنعاود نغطي الليمونه بحال هكا، نغطيها، نرجع عليها الغطاء ديالها، وغنديرها في واحد الكاسونه فيها الماء وغنحطها على النار تغلي. وهانتوما تابعوا معايا. درت واحد الكاسرون باش نوريكم كلشي، اي حاجه مراحل نوريها لكم. وغنحط فيها هذيك البرتقاله ديالي الوسط ديالها وهي مغطيه باش ما تضيعش الزيوت الطياره، وغندي على النار. هانتوما بنياتي وليداتي، ملي بدا يغلي الماء اللي وسط منه البرتقاله غنغطيوه باش الزيوت الطياره نحتفظوا بها، ونخليو واحد 5 دقائق ونحنا معاكم بنياتي. بنياتي هذه الوصفه هي اللي ان شاء الله غادي تكون سبب في العلاج من الانفلونزا والزكام. اي مشاكل عندكم ديال الزكام او كما نقولوا الانفلونزا غتعالجها لكم. هانتوما بعد ما غليتها 5 دقائق، ملي تبدا تغلى لكم الماء حسبوا 5 دقائق صافي ونزلوها على النار وحطوها. دوكا هذه هي البرتقاله اللي حصلنا عليها. دوكا اش غادي نديروا؟ غناخذوا الطبسيل اللي كنا درناه فيها ونعقبوها ليه، وغادي ان شاء الله هانتوما تشوفوا. غناخذوا البرتقاله غنعريوها وناخذوا منها، ناخذوا هذاك اليانسون اللي درناه، اليانسون النجمي، ها هويا، ونديرو في هاد الماء، اللي كان غاليين فيه البرتقاله. وحتى القرنفل، حتى عود القرنفل حتى هو غناخدو، نخلي غير سكين الزنجبيل. غادي نجيبو واحد العصاره كيما كنديرو، كنعصرو بها البرتقال، وغنعصرو هاد البرتقال باش نحصلو على الماء اللي بغيناه. هانتوما محده ساخنه، هانتوما كنعصرها ونحصل على داك الماء ديال البرتقال اللي فيه اللي طافت فيه القرنفل وطاف فيه اليانسون النجمي بحال هكا. بعد ما عصرنا الليمونه، ها هي حصلنا على العصير ديالها اللي هو غادي يداوينا من هذيك الانفلونزا والبرد والفيروسات اللي في الجسم ديالنا.
هانتوما حصلنا على البرتقال، فيه الزنجبيل وفيه القرنفل وفيه اليانسون النجمي. هذا هما اللي غنديرو. امتى غادي نديروها؟ غنشربوها هاد الليمونه غنصاوبوها قبل النوم، ونشربو هاد الكاس قبل النوم. وهاد الكاسطونه اللي درنا فيها اليانسون والقرنفل غنزيدو عليها اليازير طري او اليازير اللي كيكون ناشف، اللي بغيتو اللي عندكم. انا غنزيد عليها اليازير وغنطبخها على النار. هاداش غادي نديرو بها وليداتي، غادي غنستنشقوه ونبخروا به المنزل، باش نقضيو على داك الفيروس. يعني استنشاق هذا الماء غادي نستنشقوه به، غنديوه للنار تيغلي، وغادي نستنشقوه ندخلوه مع المناخير ديالنا، وغادي نبخروا به حتى المنزل ديالنا باش نقضيو على الفيروس. وهذا البرتقال غنشربوه قبل النوم يوميا مده 3 ايام، كل يوم برتقاله، كل يوم برتقاله. ما غاديش يبقى عندنا لا انفلونزا ولا فيروس ولا هاد الفيروس اللعين اللي كيدور، كنقضيو عليه مده 3 ايام، مده 3 ايام. لكن ملي غتشربوا الليمون، هاد الليمون البرتقال ضروري تدفاو وتنعسوا قبل النوم، تدفاو مزيان وتعرقوا عليه وتسخنوا باش تخرجوا هذاك الفيروس وتخرجوه من الجسم ديالكم. تخافوش، لانه خاصكم تدفاو به. اخر حاجه هو هذا البرتقال البرتقال اللي غتصاوبوه بهذه الطريقه اللي وريتكم. هانتوما بنياتي بعد زدت اليازير او الاكليل الجبل، زدتو على دوك المكونات، بدا كيغلي. دوكا ملي يبدا يغلي هذا هو الوقت اللي غادي تبخروا به المنزل ديال، طهروا به، يعني تنظفوا به المنزل من كل الفيروسات ومن كل الميكروبات. دوكا غادي ديروه ان شاء الله وتطفيو عليه وتبداو تبخروا. يعني هذا البخار اللي كيطلع، ها هما كتشوفوا كيفاش كيطلع هذا البخار، ها هو اللي غادي تدوزو على المكان وعلى البيت كامل لاجل تنظيف البيت من الفيروسات. ودوكا غنوريكم انتقلوا ان شاء الله كيفاش غنستنشقوه باذن الله تعالى. هانتوما بعد ما حصلت على هاد المغلي ديال القرنفل واليانسون النجمي واليازير، نقولش لكم رائحته رائعه. والطريقه راك عارفين باش تستنشقوا، غنوريكم كيفاش كتستنشقوا. كديروا واحد الفوطه بحال هكايا وكتبدا تغطيو المكان وكتحطوا الله كتبدا تستنشقي فيه. اما بالنسبه للكاس اللي غنوريكم اللي ديال البرتقال كتشربوه قبل النوم. هذا الكاس ديال البرتقال اللي حصلنا عليه اللي فيه كلشي المكونات، الزنجبيل والقرنفل واليانسون النجمي، كتشربوه قبل النوم بحال هكايا. بنته رائعه، ما نقولش لكم واحد البنه فيه. الزنجبيل كيقضي على الكحه ويقضي على هاد المشاكل اللي كتكون هنا في الحلق ديالكم، وحتى كيقضي حتى على المخاض اللي كيكون عند الناس اللي كيكونوا امراض بهذا الفيروس. وكتدفاو وكتنعسوا وان شاء الله وبالشفاء ان شاء الله لجميع المرضى. كلشي بنياتي اللي عندهم هذا الفيروس يديروا هذه الوصفه ويرجعوا لي الخبار. غير جربوا حكموا، ديروا هذه الوصفه للاستنشاق كما كان، للاستنشاق ولتطهير المنزل وللشرب. هاد الوصفتين في برتقاله واحده. هاد الوصفتين راهم رائعه لتنظيف الجسم من كل الفيروسات، وكتعطي حتى المناعه. والانسان اللي ما عندوش الفيروس وما صاب حتى بشي حاجه وبغى يديرها لتقويه المناعه، كتقوي المناعه، ديروها بلا ما تكونوا مرض. اللي مرض شي واحد ديروها، راه كتقوي لكم المناعه وتحافظ لكم الجسم، كدير على الجسم باش ما تصابوش بهذا الفيروس ان شاء الله. الله يحفظنا ويحفظكم من الامراض بنياتي. والى اللقاء في فيديو اخر وفي وصفه اخرى. وما تنساوش بنياتي اللايك الفيديو والبارطاج مع المرضى، ولكم الاجر والثواب.